ايه رأيك بقى يا كابتن امريكا في كل الاكل الجميل ده؟ ايه ده؟ ازيكم يا اصحاب سيمبا؟ النهارده عيد ميلادي، انا عازم كابتن امريكا على عيد ميلادي عشان ناكل سوا، وعاملين اكل جميل جدا. ازيك ازيك يا هايكل؟ عامل ايه يا كابتن امريكا؟ وحشتني خالص. ايه اتأخرت ليه؟ ده انا كنت الطريق زحمة. طب بص انا هخش اجيب البيتزا بسرعة. ماشي. اتفضل. الله شكرا. انا جبت كمان ليه اهو. جميلة اوي. شكلها حلوة اوي يا هاي. طب بقول لك ايه يا كابتن امريكا، لو سمحت خش هات الكاتشب بسرعة من جوه عشان انا نسيته. عارف مكانه فين؟ لا. طب استنى انا هاجي اجيبهولك دلوقتي. يلا بس احنا ندور عليه كده، هو موجود دلوقتي؟ ايه ده؟ الحقي ده في تعبان شرير جه. ايه ده؟ ده عاوز يخطف الاكل بتاع هاك وكابتن امريكا ولا ايه؟ الله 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 الله، اخد البيتزا وهرب. الله، ده دلوقتي هيرجعوا شايلوا اكل. تعالوا بقى بص. ايه ده؟ الحق يا هالك، الحق يا كابتن امريكا، الحق الحق بسرعه. ايه ده؟ الاكل بالبيتزا فين؟ مش عارف، ده احنا رايحين نجيب الكاتشب. وايه ده؟ البيتزا حد خطفها ولا ايه؟ مش عارف. ايه الله، يبقى في حد سرقها ولا ايه؟ يمكن اقول لك على حاجه، يمكن عصفوره كانت طايره ولا حاجه وكانت جعانه. يلا مش مشكله. طب بص خلي الكاتشب هنا وانا هروح اجيب اكل تاني. ماشي، هات الاطباق معايا وانا هروح اجيب اكل تاني كده اشوف اجيب ايه. بص انا في بيتزا تانيه انا عاملها جميله قوي، احسن من البيتزا اللي فاتت. جميله جدا. بص ولا بيتزا كبيره بقى وحلوه قوي. الله، اتفضل. عليها جبنه وزيتون، وجبنه رومي وزيتون، وعليها حاجات جميله قوي ولانشون وحاجات جميله. والكاتشب معانا، بس تصدق نسينا الملح. تعالى كده اما نروح نجيب الملح ونيجي بسرعه. يلا تعالى يا كابتن امريكا، تعالى. ايوه بس يا كابتن امريكا انا بحب الملح جدا. ايه ده؟ الحقي ده التعبان الشرير جه تاني وخد البيتزا وهرب، ده شكله جعان. الله، تعالى يلا يا كابتن امريكا بسرعه وهات الملح معاك. ايه ده؟ الحق يا كابتن امريكا، الحق الحق. مش عارف، احنا جبنا الملح والبيتزا اتاخدت. لا بقى مش هينفع كده، واحنا كل ما نجيب حاجه تتاخد. طب بص انا هروح اخليك انت قاعد هنا وانا هروح اجيب الاكل واجي. ماشي، بص بقى انا هجيب بقى تورتايه المره دي عشان البيتزا خلاص. ماشي، خليك بقى واخد بالك، اوعى تنام. يا كابتن امريكا انا سامع صوتك وانا جوه، انت شكلك نمت ولا ايه؟ اوعى تنام. لا ما نمتش. طب ما تنامش على ما اجيب الاكل. بص انا دلوقتي هجيب لك حاجه جميله قوي. الله، بص التورته الجميله دي. ايه ده؟ ايه ده؟ الكاتشب والملح مش كانوا هنا؟ مش عارف. الله، انت نمت ولا ايه؟ مش هينفع كده بقى. طب بص انا هروح اجيب حاجه كريمه ولا حاجه جميله نحطها على الكاتشب. ماشي، اوعى تنام تاني. مش هنام خالص. ايه ده؟ ده تعبان جه وهو نايم. الحقي الله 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 الله. ايه ده؟ بص يا كابتن امريكا انا جبت الكريمه. ايه ده؟ الاكل راح فين يا كابتن امريكا بقى؟ الله، انت نمت ولا ايه؟ ده شكل في حد سرق الاكل منك ولا ايه يا كابتن امريكا؟ وبعدين بقى، طب بقول لك ايه؟ تعالى نجيب اكل ونستخبى ونشوف مين اللي هيجي؟ يلا. احسن، شكله حرامي كبير، عايزين نمسكه ونقبض عليه. ماشي؟ ماشي، انا هروح اجيب اكل، خليك واقف هنا بس انت. اوعى ايه؟ اوعى تنام. ماشي؟ ايه يا عم، انت نمت تاني ولا ايه؟ ما تنامش انا لما اجيب الاكل واجي. الله، استنى بقى انا جاي لك اهو. ماشي، اوعى تنام. يلا انا جبت تورتايه ثانيه اهي. ماشي ماشي. ايه؟ الله، شكلها جميله قوي. جميله قوي
استنى بجيب الكريمه. ماشي ماشي. مسكتك مسكت التعبان الوحش. ايه يا كابتن امريكا؟ اصحى يا كابتن امريكا اصحى، انا مسكت التعبان. طخ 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 طخ، انا هضربه. طخ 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 طخ. الله اوعى تهرب يا تعبان. التعبان هرب يا كابتن امريكا. مش تنايم وسايبنا احارب التعبان لوحدي؟ انت نمت ينفع كده بقى يا كابتن امريكا؟ الله مش عارف ليه. ايه رايك بقى يا كابتن امريكا في كل الاكل الجميل ده؟ انا متضايق قوي ان التعبان الشرير جري مننا، بس مش مشكله، هو طالما جه مره مش هيجي تاني، خاف خلاص. اكيد طبعا. طالما عارف ان احنا عرفناه وجينا نمسكه وهرب، مش هيعرف يجي تاني، هيخاف طبعا. طبعا طبعا. بس ايه رايك في الاكل الجميل ده؟ شوف شوف انا عامل لك ايه؟ عامل لك فراخ جميله قوي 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 قوي. الله، وعامل لك سندوتشات برجر بتاع ده تشيز جميله قوي، والاستاكوزا اللي انت بتحبها. الله، وجايب لك مانجا. الله، وعنب وفراوله وتفاح وبطاطس وتورته. الله، والبتاع الجميله دي. الله، جميله قوي، عجبك جميله قوي. لا دي مش دونتس ولا ايه؟ جميله قوي. احنا عندنا حاجات جميله قوي. بس بقول لك ايه، تعالى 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 تعال نحط الشاي على مرفوع على ايه، الشاي يتعمل، نيجي بقى ناكل الاكل على ما الشاي يخلص. ماشي، تعالى معايا نحط الشاي ونيجي. يلا بس بسرعه عشان ايه؟ قبل ما الاكل يبرد. ايه ده؟ الحقوا يا اصحابي، الحقوا يا اصحابي، التعبان خد الاكل، التعبان خد الاكل تاني. الله، ايه ده؟ بشوفه بياخد الاكل كله وبيمشي. الله، ده بياخد الاكل واحده واحده وبيرجع تاني يجيب الاكل بقيه الاكل ولا ايه؟ الله الله. الله، ايه ده؟ ده شوف ايه ده، دخلت الاكل والاطباق فاضيه. ايه ده؟ الحق يا هالك، تعالى يا هالك بسرعه. يلا يا هالك، ايه ده هالك مش جاي ولا ايه؟ يلا يلا بسرعه. ايه ده؟ دخلت الاكل كله ولا ايه؟ الله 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 الله. ايه ده؟ تعالوا يلا يا كابتن امريكا، انا جبت براد الشاي اهو. ايه ده؟ الحق يا كابتن امريكا، الحق يا كابتن امريكا، تعالى بسرعه. الله، الحق. مش عارف انت شكل التعبان دي تاني ولا ايه؟ الله، تعالى يا عم نلم الاطباق دي بقى. ده التعبان جه خد الاكل كله وهرب ولا ايه؟ الله، ينفع كده يا كابتن امريكا؟ وبعدين بقى؟ ما ينفعش كده خالص. الله، وبعدين طب احنا يعني هنشرب دلوقتي، هنشرب شاي من غير ما ناكل يعني ولا ايه؟ مش عارف. طب انت ما جبتش الفناجين؟ لا ده فين؟ طب روح هات الفناجين بقى. بص انا هستخبى، هستخبى هنا اهو، وانت روح هات الفناجين كانك بتجيب الفناجين. ماشي ماشي. وايه؟ وتيجي. ماشي يلا. الله يا عم، بقول لك استخبى ما تجيش دلوقتي، انت جبت الفناجين بجد؟ طب روح هات السكر. طيب. والمعلقه. ماشي. اوعى تيجي دلوقتي. ماشي. الله، انت جيت برضه جبت السكر والمعلقه. وبعدين بقى يا كابتن امريكا، بقول لك استخبى استخبى. ماشي. وانا كمان مستخبى، استخبى بعيد كده. ماشي. عشان اول ما التعبان يجي نمسكه على طول. ده شكله جه اهو. بس عدى يا كابتن امريكا، اوه مسكته. طخ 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 طخ، امسك التعبان الوحش ده. طخ طخ طخ، انا ماسكه ازاي؟ ايه ده؟ الحق يا كابتن امريكا، تعالى امسك معايا. طخ طخ، مسكنا التعبان الشرير، مسكنا يا اصحابي، لازم نديله علقه جامده. طخ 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 طخ، امسك يا عم عشان نوديه السجن، امسك التعبان ده. يلا انا مسكت التعبان وهاخده اوديه السجن. يلا يلا يا اصحابي عشان اوديه السجن واجي. الله، شفت يا كابتن امريكا، مسكنا التعبان الشرير الحمد لله وديناه السجن. تعالى بقى نقعد نشرب شاي بقى. يلا بقى. يلا بص انا هحط لك، هتاخد كم معلقه سكر يا كابتن امريكا؟ ثلاثة أو أربعة. كل ده بتاكل سكر كتير قوي أنت. السكر الكتير غلط. واحد اتنين تلاتة أربعة. أنا بحط معلقة واحدة بس عشان بحافظ على صحتي، حط معلقة سكر واحدة بس. يلا نصب الشاي. وهنا كمان. ونقلبه. ونقلبه بقى. الله، ده شاي جميل على فكرة، ريحته جميلة أوي.
عجبك بتحب ريحه الشاي ده يا كابتن امريكا؟ طبعا طبعا. طب اتفضل اشرب، يلا اشرب. ده طب جميل قوي. حلو قوي. الله. تسلم ايديا ايدينا. تسلم ايدينا فعلا. جميل جدا. الله، ده انا مبسوط جدا ان احنا قعدنا على التعبان وفي نفس الوقت شربنا شاي جميل جدا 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 يا كابتن امريكا. ايه رايكم يا اصحابي في الحدوته الجميله بتاعتي انا وانا وكابتن امريكا والتعبان؟ ايوه ده جميله طبعا. عجبتك يا كابتن امريكا؟ طب ما تنساش يا كابتن امريكا تعمل لنا لايك تحت الفيديو انت واصحابنا. ينزلوا دلوقتي يعملوا لايك تحت الفيديو. اعملوا لنا لايك كبير تحت الفيديو اصحابي، وما تنسوش يبعتوا الفيديو ده لكل اصحابنا عشان يشوفوه. قبل ما نقول حاجه انزلوا اعملوا لايك بسرعه. لايك يا اصحابي، وما تنسوش تشتركوا معانا في القناه وتبعتوا الفيديو الجميل لكل اصحابنا. ودلوقتي هنقول لكم مع السلامه. استنونا في الفيديو الجديد مع العاب سيمبا. يا رب فيديوهاتنا تعجبكم. مع السلامه، باي.